السلام عليكم. انا جاي اناشد هسه، طبعا اريد من الحكومة تخلصنا من الدودكيه. والله مو شقه، بالله الكريم، والله العظيم يا اخي ياخذ رقمه من التيك توك، انا انشر رقمه على مود الشغل، تدرون على باب الله انا والشام، فمن انشر شغله خلي الرقم فوق، ياخذ الرقم. الو الو، السلام عليكم. وعليكم. اقول لك اريد اوشم مرتي، اقول لك تجيني توشم لاختي، هاي منتهين من يمها. خابرك، السلام عليكم. وعليكم السلام. تو الشام يا قلب، انا والشام، انا اريد اجوشم. تعال هلا بيك، تمر امر، خادم مكاني. اريد اوشم مناطق حساسة. قلت له يعني وين تريد توشم؟ يعني اريد اوشم مناطق حساسة. هم على عيني وعلى راسي، اهلا وسهلا بك. اقول لك المحل مالتك فارغ؟ اي حبيبي فارغ. اقول لك تعزل ونبقى بس انا وياك جوا؟ قلت له شو نريد من الاخير؟ يا اخي اجيبهم، استدرجه للمحل، اطببه للمحل، اصيح الولد جماعتي، شي لازم له صونده، شي لازم له بوري، اللزمه نكسره، انكتله كتلة من هاي الزينة. هو دودك يريد واحد، استغفر الله ربي. يا اخي المشكلة انه انا اهلي متابعيني واقاربي متابعيني، فالمهم انكض انكتله نشحته، بعد يجيني غير واحد هم اجيبه واستدرجه. المشكلة ايش قد ما جاي اجيب واكتل، جاي يوميا يزيدون 5 6 بالله الكريم. يعني تخيل محافظات يريد يجي، والله العلي العظيم. عمي الحكومة، هذا رقم انا موجود ناشره بالحساب مالتي بالقرآن الكريم، خابروني وتعالوا هنا قعدوا يمي بالمحل وشوفوا المعاناة بالله الكريم، من كبيرها لصغيرها. بعد بيش احلف لكم، عسووا لكم فد سلطة شي، يعني الشي لا يدودكي، حطوهم بالسجين، شو واحد خليه ياكل الثاني، شو نسوي؟